Une tache ديال الزيت. سلام، نتمنى تكونوا كاملين بخير وباحوال جيده. الا باقا محتارة واش تشريها ولا ما غتشريهاش، هذا الفيديو ديالك. بحكم انني كنسكن خارج المدينة كيكون صعيب عليا ندي الزرابي باش يتغسلوا كل خطره. المهم هاد la machine شريتها من واحد la page انستغرام على اساس انها جديده، ولكن فاش وصلتني لقيت باللي واحد ال réservoir قديم وما فيهاش les brosses الاصليين. Heureusement que فاش قلبت الموتور كان باقي جديد. Alors du coup هادي c'est une tache ديال الزيت اللي الزوج العزيز كبها ليا تماك. غادي نحاول نتفوكاليزا عليها. ما عرفتش واش هي الزربيه حيت normalement فيها en fait deux couleurs. Alors une couleur blanche, après une fois كتقيسيها كتولي ليك marron, je sais pas. المهم غادي نشوف تماك، غادي ندوز l'aspirateur par exemple هنايا. المهم une fois كنعاودو نرشوها بحال هكا كترجع بيضاء. داكشي علاش خصني دروك ندوز l'aspirateur هو الاول باش نحيد la poussière، ومن بعد باش نشوف عاوتاني les parties اللي فيهم les taches. Mais هذا c'est sûr c'est une tache d'huile. Normalement حاولت نقيها، درت ليها un produit mais ما قداش فيها. وباش تكون ال motivation غادي ندير واحد شوية الموسيقى وندير واحد الفطور باش نتحمسوا. Then front to back. I love it when you do it like that. Don't give it to me. Yeah. Don't give it to me. Don't give it to me. Yeah. Don't give it to me. Just you and me. We're moving to the beat. Just you and me. We're generating heat. And if you wanna go, won't you go my way? No need to hurry now, it'll all be okay. Side to side, then front to back. I love it when you do it like that. Don't give it to me. Yeah. Don't give it to me. من بعد ما دوزت واحد المشيطه خفيفة بادي. Alors du coup لقيت هنا كاينين quelques taches هنايا au pied. Bien sûr هاد la tache ديال الزيت. المهم هنا فين غادي نتفوكاليزا بزاف، نعطي plus de force plus de produit. هنا المهم ما بيش يعني propre، ولكن quand même غادي ندوز عليها كاملة بما انني غادي ندير le nettoyage ديال le tapis، فهو c'est obligatoire ندير ال tapis كله. Mais هنايا هو اللي غادي نكثر عليه بزاف باش نحاول نحيد هاد les taches هادي، و j'espère يتحيدوا ليا. Sweet emotion. Every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly, just in time, know the right way to go. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights, I got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, vibe. You're المهم بغيت ندير لكم واحد ال update غير هذيك la tache تاع الزيت اللي كانت هنايا، voilà راها ما بقاتش. المهم انا غادي نحاول نكمل. تماك باقي ما درتوش وتماك باقي ما درتوش، mais حبس باش نصور لكم quand même هذيك الطبيعة هي حيت هي اللي كانت ضراني في راسي. وبالنسبة le produit اللي استعملت فهو هذا ديال سانيلي، اول مرة كنجربو وصدق زوين. Bon voilà هذا هو le résultat et voilà داكشي كاع اللي خرج منها. الراي ديالي في هاد la machine هي كتنقي مزيان، وراكم كلشي شفتوه في la vidéo، حتى طبعا تاع الزيت حيدتها. الحاجة الوحيدة اللي عندي معها المشكل هو ان هذاك الراس صغير، حيت ما كملت هذوك الزرابي حتى تكرسوا ليا الركابي، حيت درت الزربيه اللي صورت معاكم ودرت جوج كبار قهويا. بالنسبة ليا هاد la machine مديوره على قبل المساحات الصغيرة بحال un canapé، une chaise، ولا الا عندك une petite tache في الزربيه. ولكن الا بغيتي تنقي الزربيه كلها فغادي تعذبك بزاف، surtout انك خصك دوزي la brosse بزاف المرات في نفس البلاصة.